انا ما كنت باغي نطلع بهاد الفيديوهات، يعني كنحشم وكنقول الانسان لا دار فيك الخير حاول ما تضرو ما والو. ولكن فاش كيجوني ميساجات في الواتساب فيهم المعيور ديال الوالدين والسبان ديال الوالدين، انا والدي والله تشرف منك بالله ما توصلش والديا، حيت اول حاجة والديا كبروني بالحلال. هذه نقطة غنهضر انا على والديا، غادي نهضر عليهم، هادشي اللي غنهضر، نهضر على والديا انايا. وبلا ما نجيو عاوتاني السياق ديال العمليه اللي دارت سلمى، راه هي سببها تا وصلت لديك الحاله، تا ما بقاش عندها الرجلين واليدين. عملية فاشله، عملية فاشله. انا تنقول هادشي كون دارتها في مولاي الحسن ولا دارتها في ميريزكو ولا دارتها في شي سبيطار اخر عندنا هنا في المغرب، والله تتنجح قسما بالله العلي العظيم. المهم ما عليناش، انت كتهضر عليا انا بالمعيور ديال والديا، انا والديا قسما بالله العلي العظيم ما غتصرت لي على والديا، حيت والديا اللي خلاوني نهضر في هذا الفيديو. المهم اللي بغيت نقول لكم الناس دوك العمليات اللي تيدير هاد الفلان هذا، حيت انا ما جبت سميتو، حيت انا عارف راسي الا جبت السمية ديالو غيصيفطني للحبس، حيت هو كيخسر والو، كيتعدى على الناس ويصيفطهم ويدير لهم العمليات. في الاخر فاش كاين الناس تنوض تهضر على حقها وتهضر على داك الشيء، تينوض تيصيفطوا للحبس directement، تيصيفطوا للحبس، كيدير به شكاية وكيصيفطوا للحبس. اسيدي هذيك السيدة الا لما من هنا، اسمعني انا تنقول لك من هنا، شتي ديك السيدة الا ما وقفاتش من هنايا ان شاء الله العيد، حيت حنا راه الاعياد وهذا رمضان هذا راه دايزين عندنا كحلين، حيت هذيك السيدة تعديتي على السيدة كانت غاده على تكميم المعدة حتى كنتفاجئوا وسط هذيك هذا. وما تنساوش واحد like وواحد j'aime وشكرا لكم. قرنا وسط هذيك القرنه تتقول لي راه غدير تحويل المسار. علاش اخويا؟ علاش شديتي تعديتي عليها؟ علاش ما نقولش لك خويا اختي، علاش تتعدى على الناس اللي ما عندهمش، تستغل الناس اللي ما عندهمش؟ انا والله ما نتفاك معاك. شي بغيتي تصيفطني الحبس، صيفطني الحبس. عاش سيدنا، عاش سيدنا، عاش الملك، الله ينصر سيدنا والسي الحموشي الله يخليه لينا. راه هاد السيد هذا راه كيتعدى على الناس ديال ولاد الشعب، راه هادشي اللي كاين. انا هضرت على حقي غادي نمشي للحبس. المهم مرتي راه تشلات، هادشي اللي بغيت نقول لكم. انا غنزيد ناكد لكم معلومة باش هذوك الناس ما ينوضوش يقول لك راه حكاره دارات كلات المرقه كلات كسكسو كلات هاد داكشي، ما كاينش. الانسان داير واحد العملية كيتبع التعليمات. هيا سلمى غتقولها لكم. سلمى نجي اشنو اللي وصلك لهاد الحالة؟ بسبب اش؟ عملية. اش من عمليه؟ تحويل المسار. ها اشنو قالوا لك انت فاش كنتي غاده لتماك؟ اش من العملية غنديروا؟ تكميم. السلام عليكم. وراوني في التلفازة كيفاش كيدار التكميم. الله يرحم الوالدين. ما وراونيش انا كيفاش كيدار تغيير شوفوا المسار. السيدة كي ولات يديها، شوف شوف شوفوا شفتوها، شو الدوش، شوفوا يديها. شوف السيدة راه مشى خسرت حياتها بسبب هاد العملية، هاد العمليات الفاشلين، هاد العمليات الفاشلين. شي انا غادي نهضر وغنبقى نهضر وما غاديش نسكت. ما كناش غنهضروا. ما كناش غنهضروا، ولكن اشنو اش قريتك سلمى؟ قريتيني ميساجات فيهم عيور وهضره خايبة. انا وياك ووالدينا، الله يرحم الوالدين. دابا انا وقال لكم من تعدى حدود الله فقد ظلم نفسه، انت ظلمتينا، الله يرحم الوالدين. خلينا لكم الله. خلينا لك الله وحسبي الله ونعم الوكيل فيك يا المعدي، يا اللي تستغل الدرويش، اللي كتحقر على الفقير، يا اللي كتستغلوا بدوك الاموال ديال الحرام، اموال ديال الحرام، اموال ديال الحرام، وغنبقى نقولها ديما. شوف العذاب اللي كنعيشو، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. احنا غاديين دابا la clinique، شتي ها باش تعرف حسبي الله ونعم الوكيل فيك. تعديتي على ديك الدريه، درتي لها ديك الحالة، والله ما نسمح لك. احنا دابا غاديين بها في هاد الليل l'urgence، ياك؟ شو السيدة كتعاني وكتعذب، ياك؟ انايا ها انتم شوفوا l'ambulance، احنا دابا غنخرجوها. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق كما تعديتي على الدريه، والله ياخذ فيك الحق. وهاد العواشر هادي لما الشيء لما خاتش فيك الله الحق، ها انت عقل عليها، عاقل عليها، الله ياخذ فيك الحق. السلام عليكم. والعواشر هادي وليلة القدر يلا دازت البارح، وباقي حنا في العواشر وعلى وضويا وعلى صيامي، يلا فرقت الصيام. شوفوا هذا سميتو كتاب الله عز وجل، القرآن الكريم. شفتوه؟ هذا كتاب الله عز وجل، ماشي اي واحد يهزو، خصك تكون نقي ونظيف باش تهزو. يا ربي تسمح لينا. شوفوا اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله العلي العظيم، واقسم بالله العلي العظيم اما باقي ندير الخير في شي مغربي او مغربية. اخر خير درتو هو هاد السيدة اللي معايا، وغتكون اخر وحده غندير فيها الخير. واقسم بالله وبهذا القران باش كنحلف وبالله عز وجل، وكما قلت لكم على وضويا وفي هاد العواشر وليلة 27، وهذا الفيديو غنخليه à vie. والله وثم والله وثم والله اما باقي ندير الخير في شي واحد، اما باقي ندير نعاون شي واحد، اما باقي ندير العملية لشي واحد، اما باقي نعقل على شي واحد. عندك فلوس مرحبا، ما عندكش فلوس ما تدورش من جهتي. تلقاني في الزنقة ما تسعانيش، ما غنعطيكش. تدخل علي في الانستغرام او تيك توك او الواتساب تسعاني، ما غاديش نعاونك. اقسم بالله العلي العظيم، يا ربي يا ربي وهز كفوفي، يا ربي تسمح ليا. الخير اللي غنديرو نهار غنبغي ندير الخير غنمشي لافريقيا ونعاون الفقراء في افريقيا. اما العربي المغربي او اي جنسية اخرى، والله ثم والله ما ندير فيه الخير. وصلت فيا لهنا، اللي ندير فيه الخير يدور عليا. ال ticket ديال الطياره، العمليه، ال shopping، كل شيء ويدور عليا. دابا نايض ليا الموسخ هو ومراته، موسخين موسخين بطيارتهم، بماكلتهم، بعمليتهم اللي تقامت عليه ب5 المليون. علاش؟ حيت السيدة البارح درت ليها ال shopping هي ولادها وولدها حيت يتيمه. ناض كيهضر عليا حيت علاش ما تهليتش فيه. مصيفط ليا audio قال لي حنا كاع ما كبرتي بينا كيما كبرتي بهاديك. علاه انت مستواك بحال مستواها؟ توصل ليها نتايا؟ انت توصل لهاد السيده؟ لا في النقاوه، لا في التعامل، لا في الضحكه، لا في انت ديوتي، انت ديوتي كديت مراتك في السوشيال ميديا وجيتي بغيتيني انا ندير فيك، نشري لك وندير لك. انت راجل عندك الكتاف، نوض ما تسعاش بديك المسخه اللي عندك، هذيك المسخه اللي عندك، ديك الغليظه، ديك البقرة اللي نقصات من 141 كيلو حتى ولات فيها 115 كيلو. ودابا جيت تقول العملية فاشله. العملية فاشلة هي ملي كيكون فيك 141 كيلو كتبقى في 141 كيلو ولا كتموت، ماشي 141 كيلو ل 115 كيلو وباقي غادي تضعف. وعقلوا عليه، باقي غادي تضعف وباقي غادي تنوض وغادي تمشي وغادي تكون لاباس. ولكن ارى داك القران عاوتاني، هاد الوعد قطعته على راسي قسما بالله العلي العظيم وباش كيحلفوا المسلمين وعلى وضويا، اما باقي نعاون شي واحد ما تحاولوش تصيفطوا لي عاوني. والله ثم والله اما باقي نعاون شي واحد. مادام وصلت بيا حلفت على القران، وفي ليلة العواشر هذه وفي ليلة 27 وحلفت على القران وحلفت بالله عز وجل، والله ثم والله اما نعاون شي واحد. يلا تهلاو في راسكم، انا نساوني. عندكم الفلوس مرحبا بكم، بحال كيجيو عندي ال clients كاملين. ما عندكمش قلبوا 6 9. الله يسهل للجميع. سلمى وما تخلينيش يا سلمى، وسلمى ما تخلينيش. مشيتي علاش؟ وعلاش يا سلمى؟ وعلاش الشكا قبيلة سلمى؟ ورا الشكا قبيلة سلمى، ورا الشكا سلمى قبيله. لا ما يكذبش عليا، ما يكذبش عليا، ما يكذبش عليا وما يكذبش عليا.